وصفة فعالة سبحان الله بإذن الله تعالى للزكام والسعال أو الكحة المصحوبة بعدة أعراض مثل آلام الرأس وآلام الحنجرة وارتفاع في درجة الحرارة كذلك الرعشة. هذه الوصفة البنات كتقوي المناعة كذلك كتحارب أعراض هذا الفيروس اللي منتشر حاليا. بالنسبة لهذه الوصفة هذه وصفة اللي زوينة، وصفة اللي طبيعية مكوناتها طبيعية. بقاو معايا البنات حتى لتتمة الفيديو باش تعرفوا على هذه الوصفة. بالنسبة لهذه الوصفة هذه اللي كتعالج لنا هذه المشاكل أو هاد الاعراض اللي عاد ذكرت لكم في بدايه الفيديو، كنحتاجوا لها لواحد البصله. بالنسبه للبصله اللي كتكون حمراء يعني بصله غير صغيره كتاخذوها وكتقشروا لها القشره الخرجانيه وكتحكوها في واحد الحكاكه. يمكن لكم تطحنوها في طحانه كهربائيه او يعني تطحنوها في الهشوار، يعني لكم الاختيار. يمكن لكم تحنوها غير بحال هكا او تحكوها غير بحال هكا. من بعد البنات ما كتحكوها كيف ما شفتوا يعني كتطلق هذاك الماء اللي فيها. كي قلت لكم البنات غير بصله صغيره، ما تعملوش بصله كبيره. صافي البنات، يعني من بعد ما حكيتوها بهذه الطريقه هذه، الا خليتوها مازال راه كتبقى كتطلق هذاك الماء ديالها. من بعد كنحتاجوا الزعتر. الزعتر كيف ما شفتوا هو دا موضح في الصوره. الزعتر كذلك غزال بزاف، كيطهر لينا البلغم. واللي عنده شي شخص في العائله ديالو مريض هاد الايام يدير ليه هاد الوصفه هادي، راه كتقوي المناعه بشكل كبير كبير بزاف. كذلك كتحيد السخفه وكتحيد الكحبه وبالشفاء ان شاء الله. واي حاجه درناها حنا كنديروا غير الاسباب والتوكل على رب الاسباب، ويا ربي نسالك الشفاء لجميع مرضى المسلمين. بالنسبه لهاد الوصفه هذه كيف قلت لكم، من بعد ما كتدقوا الزعتر مزيان او تطحنوه مزيان، كتاخذوا واحد الصفايه او واحد الشبيكه اللي كتغربلوا فيها هاد البودغ ديال الزعتر باش كنحصلوا غير على هذيك يعني هذاك البودغ الرقيقه. من بعد كنضيفوها على البصل، هذيك البصله الصغيره اللي حكيناها، يعني الطريقه راها موضحه. من بعد كنضيفوا معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، كنضيفوها على هاد المكونات وكنخلطوهم مزيان. وصفه اللي سهله ولكن البنات مفعولها راه غزال، يعني كتعطيكم واحد النتيجه اللي زوينه. يعني من الاسبوع الاول كيبان لكم الفرق. كتخلطوا المكونات ديالكم مزيان. من بعد كتجيبوا واحد الكاس. هاد الوصفه البنات يمكن حتى الوليدات الصغار تعطيوها لهم، يعني الوصفه صالحه للناس الكبار. كذلك حتى الوليدات الصغار يمكن لهم يستافدوا من هاد الوصفه هذه، تنقي لهم الصدر وتخلصهم يعني من الكحبه او السعال. كذلك راه كتهبط لهم حتى الحراره، يعني الناس اللي كتكون طالعه لهم السخانه ولا الوليدات اللي ما عندهمش المناعه يمكن لهم يتناولوا هذا الكوب هذا. من بعد كيف قلت لكم البنات، بعد ما خلطوا هاد المكونات كتاخذوا واحد الكاس وكديروا فيه تقريبا معلقه، فقط غير معلقه من هذا الخليط هذا، وكتعملوا عليه الماء اللي كيكون سخون مزيان. من بعد كتحليوه بمعلقه ديال العسل. بالحق العسل يكون يعني عسل طبيعي ديال النحل طبيعي. كتعملوا تقريبا معلقه عامره ديال العسل. الا قدرتوا تناولوه بدون عسل ممكن، بغيتوا تضيفوا ليه العسل يعني ضيفوه ليه. العسل حتى هو راه فيه غير فيتامينات، غير هو يكون العسل طبيعي يعني ماشي عسل السكر. بالنسبه لهاد الوصفه هذه كتاخذوها اخر حاجه يمكن لكم تناولوها قبل ما تدخلوا للفراش ديالكم. يعني كتاخذوها وكتنعسوا مباشره، من بعدها كتنعسوا، يعني ما كتبقاوش يعني كتدوروا ولا كتبقاو فايقين كتفرجوا ولا يعني. اخر حاجه او اخر مشروب اللي يمكن لكم تاخذوه هو هذا المشروب هذا. عاد كتنعسوا كتغطاو مزيان، ما يضربكمش البرد. الا نطو راه كيضربكم البرد وكي يعني كترجع لكم هذيك الكحبه. اخر مشروب تناولوه هو هذا. وبالنسبه للوصفه اللي كتلقوها في الدار ما كتخليش يعني ما كتحارب انتشار العدوى. كذلك كتنقي لكم الصدر، كتعطي واحد الرائحه اللي كتنتشر لكم في البيت ديالكم، وكتنقي لكم يعني كتحارب الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في المنزل. كتاخذوا جوج ديال المندارين. كذلك الا عندكم الحامض السيترون حتى هو يمكن لكم تعملوه بحال هذه الطريقه هذه. او عندكم الزنبوع حتى هو، يعني الزنبوع راه معروف حتى هو يمكن لكم ديروا ليه هذه الطريقه هذه. وإلا عندكم الليمون الكبير يعني اعملوا ليه هذه الطريقه. اي حاجه عندكم، سواء عندكم الليمون او عندكم الحامض او عندكم يعني الزنبوع،
اللي عندكم في هادو ديروا ليه هاد الطريقه هذه اللي غادي نوريكم دابا، راها غزاله بزاف، كتحارب لكم الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في المنزل ديالكم. يعني كتحارب انتشار العدوى الا عندكم شي واحد او شي شخص عندكم في المنزل ديالكم مريض. يعني تطلقوا هاد بهاد الطريقه، يعني صاوبوا هاد الليمون بهاد الطريقه هذه كتلقاها عندكم في الدار، راه كتعقم لكم الدار غير بهاد الطريقه هذه. كيف ما شفتوا كنحتفظوا بهاد الحبيبات اللي كناخذوا، انا دي وريتهم لكم، كتقطعوهم وكتحتفظوا بهم. غنبقاو على هاد الطريقه هذه حتى كنساليو هذوك المندرينات اللي عندنا او هذاك الليمون ولا يعني الزنبوع، يعني اي حاجه عملتو بهاد الطريقه هذه كتعملوا لها، كتعملوا فيها تقيبات، تقيبات صغار، وكتاخذوا هذوك الحبيبات كتحتفظوا بهم، يعني ما كتخلصوش منهم. انا غنكمل جميع هاد المندرين هذا ونعاودوا نتلاقاو. كيف ما شفتم بعد ما تكيتهم كاملين تقبتهم واحتفظت بهذوك يعني هذوك الطريفات صغارين، هذوك الحبيبات كتحتفظوا بهم. من بعد البنات كتاخذوا الكاليبتوس او الاوكاليبتوس، غزال مطهر كذلك كيحارب لنا الفيروسات، كيحد لنا من انتشار العدوى. بهذه الطريقه هذه كتفرشوه في هذاك المندرين او هذاك الحامض ولا الزنبوع، يعني اي حاجه وجدتو بهذه الطريقه هذه كتفرشوا فيها بهذه الطريقه الاوكاليبتوس، كتوزعوه على هذوك جوج مندرينات. قطعوه شويه باش كيدخل لكم يجيكم في القاع كيف بهذه الطريقه هذه. الطريقه البنات راها زوينه، خليوها دائما معتمده عندكم، كذلك كتخلي واحد الرائحه زوينه في المنزل وكطهر لكم المنزل ديالكم. من بعد كنحتاجوا للشيح. بالنسبه للشيح هذا موضح في الصوره اللي ما عرفش نبته الشيح. الشيح كذلك راه مطهر غزال، كذلك كيطهر لنا المنزل ديالنا وكيحارب لنا الفيروسات اللي كتكون منتشره عندنا في الهواء. كنحتاجوا كذلك المسمار اللي هو القرنفل، يعني كناخذ شويه شويه من جميع هاد الحوايج اللي وريتكم او هاد المكونات اللي وريتكم وكنوضعوهم في هذوك المندرينات بهذا الشكل هكا. وصفه اللي سهله وزوينه بزاف، وكذلك الرائحه اللي كتطلق في البيت رائعه جدا، واحد الريحه غزاله غزاله بزاف كتطلق في المنزل. بهذه الطريقه دوك الحبيبات اللي حيدنا من المندرين او من القشره كنوضعوهم كذلك، وكنوضعوا تقريبا 3 ديال الحبات من القرنفل في كل مندرينه او حتى 4 الحبات. هاد الخلطه البنات راه غزاله، كتخلي واحد الرائحه زوينه في المنزل ديالنا وسهله بزاف. من بعد كناخذوا الفحم، يعني الفحم الا عندكم هذا اللي بحال شكل اقراص، الا ما عندكمش كتعملوا الفحم العادي كتحطوه فوق البوطه حتى كيسخن مزيان، حتى كيولي احمر يعني كيسخن مزيان، وكتحطوه فوق هاد المندرينات بهذا الشكل هذا. الطريقه راها موضحه. من بعد كتغطيو عليه من بعد حتى كتشعل مزيان، يعني هذاك الفحم يشعل مزيان، عاد كتغطيو عليه بهذه الطريقه هذه، كتخليوه شويه راه كيبدا كيطلق هذيك الرائحه اللي نتاع هاد الاعشاب هذه، واحد الرائحه اللي غزاله بزاف كتعقم لينا المنزل. كذلك كتشموها كتحيد لكم هذاك يعني الناس اللي عندهم التهاب في الحلق يشموا هاد الرائحه هذه، راها غزاله ديال هاد الاعشاب هذه. كيف ما شفتوا يعني القرنفل مع الشيح والاوكاليبتوس غزالين بزاف، كيحاربوا لينا الفيروسات اللي كيكونوا منتشرين في الهواء او في الجو عندنا في المنزل. كذلك الرائحه اللي كتكون كريهه عندنا في المنزل كتخلصوا منها بهاد يعني هاد المندرين هذا، وجدوه بهاد الطريقه هذه كيخلي لكم واحد الرائحه زوينه في المنزل ديالكم. كذلك كيعقموا لكم وكيخلصكم من يعني بدايه يعني فاش كتعاداو كتشموا هاد الرائحه هذه كتديوها للنيف ديالكم، يعني باليد ديالكم كتحاولوا تهزوا هذاك البخار وكتشموه، راه سبحان الله ما كتبقاش فيكم هذيك الكحبه. وكذلك كتخلصوا من هذوك الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في الحلق، او كذلك حتى الا مشات لكم حاسه الشم كتعملوا هذه الطريقه هذه راه كترجع لكم حاسه الشم. كذلك المنزل ديالكم راه كيتعقم وما كيبقاوش الفيروسات. كنتمنى اي واحد عنده هاد الامراض او هاد الاعراض هادو يجرب هاد الوصفه، راها غزاله غزاله.